هذا الليل ضيع لي خطاه، فلا أمل ولا أسف يواسي. يلا يا شباب العشاء العشاء يا شباب. راجع حمزة يلا سكر خلاص، هذا مدير سكر، هذا مدير كبير سكر. ما يا مسؤول لا يا مخلد انت روح نام. نادي الشباب نادي الشباب. لطيف بيجي سأل اللي ان شاء الله يجي. مو هذا اللي فوق. لا ما في خلاص نبدا. جيب لي اياها. نوم نوم روح نوم. مخلد والله خلاص خلاص يعني خلي الساق هناك واجيب لك انا اللحم. كنت بقول لك تاكد المايك طافي ومشغل، بس اخاف تحس انه طقطق. حبيبي فهمني عشان لا لا شباب ايش سويت يا عيال؟ البغضاء اللي اخش معاكم بالموضوع ولا ما اخش معاكم بالموضوع؟ ايش تقول يا اخضري؟ يا اخضري الله يسعد خشمك يا شيخ. شوف الكاتشب يعطي طعم. لا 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 من دعيت الله. في ناس تكره وانا اقول اللي يكره محروم. محمد لا ايوه شوف الكاتشب والشطه. احنا يعني ما لنا رب يعني نادي الشباب يا تكفون يا احنا بس ال VIP يين. ال VIP سلوم انت ما شاء الله كم رصيدك؟ ناديتهم والله ناديتهم. كم رصيدك؟ يا ابو دينا كلنا لا تسأل عن شيء. ترى المحروم من هو؟ المحروم والله اللي ما كان الشوي ذا. اي والله والله ترى صحيا الشوي ازين من شباب تبغون بروست ولا هذا بروست هنا صح؟ خذ خذ الصحن. يلا يا شباب يلا شوي. الله يسعدك يا ابو معيط. ابن معيط الله لا يوريني زولك يا ابو كاتب. من غير شر من غير شر. الله يوريني زولك. دحين ابو الشوي هو قاعد يصرخ فيكم. اللهم لك الحمد. بسم الله. ايش بك كذا؟ برص ولا مضغوط؟ نزل نزل ما بيزعل يا رجل. عبد الرحمن هذا برص الحين ولا مضغوط؟ بالنية بالنية يا شباب. اهم شيء الفكرة. دحوم دحوم. يلا يلا يا شباب. من ليه زعلت كبار؟ بروست سويت تبغاه باي شيء اهم شيء النتيجة. انا ما بروست سم. عند راسي والله عجبت اهم شيء اللي يمون على البطاطس يا شباب. الله يمون على الجلد اللي طايح الحين ذا اللي الحمد لله ما الطعم. وانك غاضب لله. ما شاء الله ابوك باقي شباب يا هو شبابي عادي. ما شاء الله. والله كله اصغر من عمره. صديقي كم عمره؟ ابوي كم اصغر منك؟ صديق. يمكن غطينا هنا هنا اقرب هنا ابوي تقريبا 48 تقريبا. اوكي اعطيته عند نفسك. انا لا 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 يمديك مني شباب ما شاء الله يدك كبير. وين غربي والشباب؟ هذا خبز. ها؟ ايش تبغى؟ ايش تبي؟ هلا؟ والله مشكلة مع الطبخ ما تعرف الفخذ من الصدر من عطنا الفخذ ولا في هذا خبز. ايه يا عيال الخبز اللي يبغى خبز اللي يبغى خبز اللي يبي خبز يا الخاطر يا ابو معيط. اي والله شايف. لا سبعة الخاطر سبعة خاطر. من يا زلمة؟ والله كأنك هندي في الجنوب انت. ها؟ كأنك هندي في الجنوب. سبعة خاطر، ايش سبعة خاطر؟ من كلام؟ انا بور ليه؟ قارني هي هذا خاطر. هاي ده غرفة بوي نار دي كوريا انا ابو يا ابو يحيى تعال قول. طيب الله وجهك ابو ابو يحيى ابو يحيى تعال كذا بعد تعال. كمل هذا تعال كول. قسم بالله عدوان مرة ما نتكلم انا قصيري ويتكلم جنوب وشمالي ولا صار لخبط وضعنا. جعل الدنيا بداك يا ابو تعال تل. كذا ها. اسحب ابو كيمو. قول له تعال قمقم. شباب تبغون؟ طب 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 يا هادي والله واجد. ما في طعم. الحين الجلد هذا وش وضع اللي طايح ذا؟ هذا عشان نريح، هذا يقرمش. ما تتعب. والله هذا فشار. انت قصدك كذا يا بدر. يقول يقرمش. الله يسعدكم، انا على بالي قنبري يوم ما شفته. والله لذيذ هذا، خذوه لحاله بس. قنبري، عرفت القنبري هذا الاستكوزا. بسم الله. لكن شغل عليه صراحة. الله يسعد ايامك. ها تعاقد معي يا شيخ المندي. ها؟ شباب داح ما تمشي. شباب انا شيخ المندي وابشر بساعتكم. شوفوا اللي يصيركم ان شاء الله. انت شيخ المندي. بكره عشاء يصير خاطركم باذن الله، والايام قادمة. انتم اطلبوا ونحن نجيب طلباتكم. بيض الله وجهك. هذا بطاطس بايش؟ اللحم مفروم. ايه بالتنسيق معي. خطوة صديدي مع الشيخ. كويس دخلت والله. لا بيجون. فهمت السؤال. والله تذب يا ابو دينا. لا فهمت سؤاله وش يقول؟ والله تذب يا ابو دينا. والله ابو دينا في توت. امين بالله ابو دينا شارب الاعلام. شوف اعطنا توت يا سلمان دام انك خلصت. اعطنا توت بيض الله your face ك عليه الطيب. توت ابيض. ما تبي رمان؟ اي شيء جميل. من هم؟ تعال. هيا. اعطنا توت رمان يا شيخ. توت رمان هذا شاني ذا. هذا ايش؟ توت خلى على شاني انا. على شانك والله. على شاني. هيا باقي في صحن. هيا. اوه يا عيال انا اموت في ذا الشيء. في صحن لكم. ولا ابو دينا نزل صحن. في صحن ثاني باقي لكم، هو بطاطس وشغلات كويسة. يلا حبه كويسة هاي ما دخلت. يلا يا اخوان يلا. والله يا عيال عزيز. ابو دينا نزل اللي عندك. ما باقي شيء. ايوه باقي صحن جميل. بقول الشباب هذه تكون صفيت الكلي حقتي ومشيت. زوجتك انا وش يلا ابو غرب يلا حبه يلا. ما نفع رئيس البلدية والله رئيس محليها فوقها رئيس. يا ويلي ويلا. سابقة سامي يرجعون الهبوكات المصغرة. لا انت وضعك يختلف يا هنهم. منهم؟ يقول مخلد روح من جنبهم. مخلد وضعك يختلف عن اخوك. لا يقول جنب وخلها. يا مخلد وضعك جدا مختلف معنا. كيف وضعك كالاتي. شوف حبيبي احب انوع عن موضوع يخص مخلد مبارك. اسمع درجة يا عيال، اسمع درجة. مخلد مبارك انت مشترك في باقه في زد رصيدك عبارة عن سالب 50. okay. يومية يا تركي. يومية. لا يومية ولكل ساعتين. لا ومشترك باشتراك 3 شهور بالقريه. حبيبي انت مفتوح. لا هو استرسيل. هو يقول اشترك 3 شهور واحصل على كل يوم سالب 50. لا والله جد شباب. بعدين بنقول حظك باخذ فوق. عبد الله جميري ما قصرت يا جميري. لا ما يفهم كذا يا شباب. اذا طلعت فوق يعني زيادة، تحت ناقص. معنا ما مدير. ايش في خاطرك؟ لا بس عطنا توت يا ابو قاسم. جاك التوت يا بعد قلبي. توت وصاحب التوت في دراسك. يا بعد قلبي انت. ابو عطز. ها يا شباب. الليمون على مخدة. هيبي. خلاص التوت انتهى. اجرب هذه. من عيوني. حلو لك عليه. في المخ. بس باين انها مليانة سوس. كتر خيرك يا دحمي. والله اليوم يضحك. الله يغنيك. والله هذا شغل ابو داحم. دحمي. والله هذا ما درت انها باخذ الا الحين. ما في الا لا ايش بيك انت يا اخي؟ اسالوا هيثم عشان وش؟ يا حبيبي والله. عشان ايش؟ ابو سلمان. الله يسعد ايامك. شلون؟ برص بالنية. والله حقيقي. لا والله كفو كفو داحم كفو. يا رب ما يحسون مع بعض. الله يبيض وجهك. هجم لي معك هذاك يا زد رصيدك. وداحم بيض الله وجهك. يا ولد والله ابو حامد اول مرة اذوق زي كذا والله العظيم. اوريك شغال. الله يغنيك والله. انا صراحة انصحك بس حبيبي لا تصدقني. هذاك يا تركي. انك تفتح فيها. لا تجزم. لا. هذه الليلة برعاية بروست دحمي. لا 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 لا. احد يحوزك كاتشب ماي مايونيز. قميصه ما احبه. الله يسلمك يا بدر. اكوابكم جديدة هذه حلوة. محول علي وين هذه؟ تكفيني كل شوي. ها؟ والله يا اخوي لو اني ابو داحم انت اللي قال البطاطس. انت سوي اشتراك. انا بطاطس اللي قليل انا والحبيب هذا انا ساكن معك ببيت واحد. لا ها؟ كويس مرة، جميل جدا. البطاطس مع الخلطة يخلي البطاطس يشرب الزيت. اي والله بدون خلطه. بدون خلطه لو ذقت اللي هنا كان عندنا والله انت تاكل صابعك. رهيب والله ذقته. ليه؟ تدري ليه؟ لاني انا دخلت الموضوع. السر بالخلطه، فرجاء يا حبيبي. okay حليب بس ظهري ما اصلا ظهري ما له دخل. طبخ هيك خلاص. والله العظيم انا السر بالخلطه. okay طاهر اخذت 400 ريال اليوم. 600 ريال انا مش دخلني 700. مو تصقع على الخلق. هذا يسمونك كبر اعوذ بالله. هبولي مو بخاطر زين، هبولي حظ زين. حبولي ما شاء الله ما شاء الله. اعتبر ظافر اليوم اخذ المركز الثاني بدرع الجمهور. كل يوم نطق سجدة بالارض. يعني ابو كاتم يرقد حظه. عشان البيس تغير. ويمكن رشيد الخفي. ليش معاذ؟ معاذ وليش نطق بالارض؟ ابيض احمر اصفر. يسدد له. يقول ما يبغى يتعبك ان شاء الله. ما احنا نقدر نزعل التركي ولا الجمهوري ولا والله احنا بدون نضيع. ابو دينا اشوفك ساحب على خلودي ما ادري ليش. العلاقة متوترة ولا وش وضع؟ خلود زعلان واخد خط الحال وكده. الله حس ان رصيده بسم الله ما شاء الله عالي فبدا. الله والله اني اقرا رصيد ذول كله. بعد سلمان بعد سلمان. ابو دينا بعدين عشان يجي يسوي سلمان ما موجود، سلمان ما موجود عشان كذا وصل. ايوه انا لا في مخلد كم رصيدك؟ يا شباب بالله انتبهوا لمعاذ توصوا فيه يا شباب. يا قلبي جبنا خبز، انت جبنا خبز بس كذا واضح انه شغال يعني ابشر بها صح؟ هي كذا. هيثم يا اخي انا احبك في الله. احبك الله يا قلبي. فيها اليوم ذا يحب كل واحد من عارف. 440 يا حبيبي، انا 440 يعني يمين بالله اكنس من جنبك وانا ناظر فيك بالريوس. بالعافية. واخليك تناظر في المراية الاشياء تبدا اقرب مما يحلو. okay انتبه. okay عشت يا قلبي عشت. بعرسك هيثم ان شاء الله. تعال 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 تعال. على مين يلي والله ثوبك اللي انقطع ذا. وين؟ اطلع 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 تعال هنا تعال. 500 زي ما قلت ما شاء الله. ايوه شفت كيف؟ تستاهل. تطلع الفن؟ والله شفت الفن؟ تدري ليش؟ ليه؟ لان هي جت يعني بيوم واحد. خلاص والله بيوم. ليش؟ ابى اسويها فيها ما رضى. ركز ها. قال انت ثوبك اللي انقطع ذا، وانا قال ارفع ارفع ارفع. 18. يا اخي اخوياي بالله كم ما شفت اهلك؟ الحمد لله اخوياي مجانين. الحمد لله. كم لي ما شفت اهلي. والله ما مجنون. تستهبل انت. لا جد عطني رقم كذا ابغى اشوف بالضبط. ما غير معاذ عادي. بالضبط. عاوزني عايش انا في الاستراحة الثانية وانت عايش. لا جد لا من زد فرصتك تتكلم انا. اقسم بالله ختمت الجنان. انت جيت قبل زد فرصة باسبوع صح؟ في الرياض صح؟ انا ماني في الرياض. قرمشه. انا ماني في الرياض. ايش معنى هذه؟ في واحد من اخوياي ابو عزام الخرج اقول له لازم اروح، اقسم بالله ما في واحد بالحياة زيك. يقول لي والله ما عرفني الا انت. شو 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 جت فرصتك؟ اقول له والله انت احسن واحد في الحياة. يقول لي والله ما عرفني الا انت. يوافق. لا يا حبيبي لازم تلعب عليه. من كم تقعد؟ انا لا احسب 5 ايام. 5 ايام خلاص راح. يعني صار لك كم شهرين؟ مين طفى الشبه؟ ثوبك مقطوع من عين. تعال تعال هنا تعال تعال. يعني اكثر من 60 يوم بعيد عن اهلك صح؟ نعم ان شاء الله قربا وقالبا بس بعيد ما عليك بخير ان شاء الله. وهم بصحة وسلامة وسعادة يا رب. وبإذن الله انك بتشوفهم قريب من غير شر. الله يسلمك. امورك في السليم وانا اخوك. يعني اطلع برايم. لا بدأ. لا والله بدأ. اتمنى لك الخير انا. والله عيال كلهم خربوا يعني. خربنا كل. تدرون يا عيال وش سر الصداقة القوية اللي بيننا؟ صدق صدق ان عرفنا بعض قبل برنامج. لا ولا كيشن. لا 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 قبل ال location. والله ال location. الاسبوع اللي تقابلنا فيه والله يعني والله سوى جسور. 1-1 اللي ترى اليوم يا شباب، ترى سالنا اليوم ما يعرفون. 1-1 اللي كان. اسمع اسمع، ما حد يقدره. اسمع، اليوم سالنا في الهاشتاج على ال location وعلى راس الحاشي والتكييف. جيب العيش اللي جبته، جيب العيش اللي جبته. ايوه عطوه يا رجال، عطوه عطوه عطوه، فكونا من الغبنه وفكونا من النكد، عطوه اللي يبغاه. لا ال location مكان موقع، موقع تصوير وراس الحاشي. انشد اللوحة. لا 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 اركد شوي علي. والله اعدمك، والله اعدمك. والله اربعة. يبغالي انا ابغى اسبوعين ثلاثة اتعلم صح. طبقه عشان طبقه. والله اعدمك. يبغى لك هاتريك. مش قبل شوي مسوي فهمت مسوي عرض غلط. من حب المايونيز اكل الجاكيت معاه. تعال اطلع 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 فوق. لا لا اركد. جيب السياسة دي هيثم. يو والله علاين، والله لعبت على الخط، والله قلقل على الخط. لا وانا مركز وانا ادور. قلت بالله وناظر فيه من جد تناظر فيه. قلت ايه كذا على كيف. دراني انا. طيب يبغى لك كورس. والله يبغى لك كورس. لا والله لا تلاحظون انه في شيء ما والله ذكرتني بطارق التايب. لا سوى اعلان كذا، سوى اعلان طريق. لا هذا سلمني. قايل لك انا. وهذا اقسم بالله العظيم ما ضيعني يا عبد الله الجميل. وهذا زياد اليوم سلم مرجان اليوم. انا اشهد زياد نسلم. اسمع يسلمك وانت ساكت من دون تهري. اقسم بالله جاك انفصام في الشخصية انت. هي لا والله تو يرجع الى رشده. زي كذا شايف، زي كذا زي كذا يسلم. والله الف مبروك ال 400. الله يبارك فيك. عيال يا شباب دلتنا 400 دي ترى ولا رجع. عيال عيال شوف المايونيز كيف. لا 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 ولد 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 اطلع اطلع اطلع. لا لا ايوه لا لا مغرب صاغه ثوبك. ابو استعجل، ابو استعجل. تعال تعال تعال، لا تروح بعيد، خليك هنا. يا اللي والله العظيم منك. والله الفرس البيض اللي عليه خربه. سو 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 تعال تعال. لا لا مو كذا، مو كذا، ما تعرف. مو كذا والله، مو كذا. غلط اللي قاعد يسويه، غلط. لا صح والله صح اللي قاعد. ترى انا اللي انعدمت. انا ثوب حتى انا تركي صار. لا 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 اطلع اطلع اطلع. لا مو كذا، مرة غلط والله، مرة لا يا اوكي. شيك راقي مطب بنت جعل ابوه كاتم يرقد حظه. الثوب ذا من ابغى اعرف يعني من ارخص الثياب من يا اخوان هذا اقسم بالله غشاش والله. ياخذ حقات الكوبين، ياخذ كوب مبلة وفي الاخير يقول لك هذا حقي كله. طب انا ايش انا كوبين وانت كوب. من هو؟ انت باص حاطك كم انت واحد. اكلت الهيثم. تعال يا اخواني هذا كله زيت يا رجال، اسكن وانت ساكت يا رجال. والله كله زيت يا رجال. جالس انت. انا معزم ليه رحت؟ لا تروح بعيد. صحة وهنا، صحة وهنا حبيبي، صحة وهنا. والصح مالي صلاح، والصحة وهنا. بس ما ابغى اشرب. تو الكوت ده اللي مليان مايونيز. ما ابي. كوت مليان مايونيز. والله شاركني في شيء. هذا استعبت انا اللي يمشي. هذا اللي يدور السؤال، هذا اللي يدور السؤال من شرط الكوت. اقسم بالله بغيت اموت يا شيخ. من مدري مين. حرام عليك، حرام عليك يا هيثم، والله يا اخي شركت. لا اله الا الله. خشركت ذا. ايش قال؟ خشركت؟ يا اخي شربت. مبسوط ال 400 اول مرة يحصل على. يا اخواني اذا احد بدلني على 400 برجعها لسامي. ظافر الراجع كذا كثير. ما هي 400 بس، 400 ما شاء الله 20. 40 40 ما ابغى اسوي دعاية انا. خربها ظافر، خربها ظافر، خربها 300 و200 ظافر، خربها 200. ليه؟ ظافر تاريخي ترى. 28 ما يكذب، جاتك الدنيا. تسلم. ما شاء الله يمشي ينشي. من هو هذا؟ هلكوا التنس هلكوه. لا التنس واحد خذ المضرب وراح. زي نفس نظام ذاك اللي يلعبون عند العيال عند باب بيتهم، يلعبون يلعبون بقحه. وهيبي عشان يطول بالتنس، ما يبي يطول، يبغى يطول، سوى واحدة. كذا عندي ها. اما بعد ها بعد تدخل معي انت. انت خلصت. ترى هذاك اللي اذا لعبنا عند بيتهم وطمر في الكورة في حوشنا. ايه طلعك مستوى السنة فين العلاقي. ما طلعها، هو يلعب معنا، الخسيس يلعب معنا، نخش ولا حد يطلع. والله العظيم واحد من جيراننا الله يذكره بالخير اذا كانت ويسامحه. كنا نلعب كورة عند الحارة. والله طبعا كل عصرية معروف اللعب. والله العظيم من يوم ما يأذن نتقابل برا، حلو؟ نتفاجئ انه كل يوم مندس في مكان، مرة ورا البتري وش اسمه، ورا الجدار، مرة تحت الدرج، اندس على رقم اسد. اذا جت الكورة زي كذا طلع فقعها وطشها لنا، واحنا بعد نقطعها ونحطها طواقي نجننه. ما شاء الله. بس والله العظيم كان يغبنا خالد بس. يغبنا غبنا والله. هدي هدي يا واد. صح. وانا على من ركبت؟ على مين؟ على مين ركبت؟ لا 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 والله قد خلاص. انا بارماتيزم. عندنا في حارتنا. بارماتيزيوم. انا اقول قلومي وين؟ لا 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 انا ما سالتك، انا ما سالتك. لا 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 السالفة حقتي، السالفة حقتي. يا قاعد اقول سالفة يا شباب. يا ماشي يا حبيبي. اذا سالفة خالد مضغوط. لا والله كنت مضغوط لكن يوم شفت ذي قدامي. اسلم اسلم اسلم. اذا بدا اسلم يا خالد. اسلم ابو حامد. ان شاء الله انتهينا. اقرعني يا رجال. لا كيف جول مع برشيد. اسلم ابو حامد. اقل خاتم انت اياه. اسلم ابو حامد. هذا الذي لا ما عاد اقول فيها حرف. قول يا ابو حامد. اوكي غلطان اللي يسمع لك. ما عاد اقول فيها حرف. اخرعني يا ريال بودينا. انقطعت انقطعت. شفت ايه شوف ايه شوف نظام التطمين مع بودين. بس انت هتاكل تضرب بعض. والله بودينا يزبد. والله ما تدري متى يجرب. ما التزبيد ما عنده مزح فيه. طب الدن. والله جيت المغرب وانا مالي صراحة زبي دليل. ابغى اعرف ايش البطاطس ايش حاطين معاه. نفس لا زبد لك يا ابو نفس الزيت اللي يسوي البطاطس. لا لا اعطيته ذاك البيت. اعطيته بيت. ما انا ما اكلت ولا حاجة. اخذ شوي اسحب نفسي بعدين. انا قاعد عشان شرب عشان شباب يفطروا. اتفرج لو ثلاثة هناك، ثلاثة راقدين و16 هناك. لا ترى مين اللي سوى بس؟ دخل الصالة هناك. تركي فين تركي؟ تركي كان جالس. لا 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 ولد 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 ركز معي. ركز معي. ايش فيك وين رحت؟ الله. ما ظنيت انه يضحك نهائيا. يلا الحين مع فقرة. ايش نفسي؟ تحمس راجح. راجح حكيت عليه.